السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد. دونك هذا الفيديو غادي يكون الفيديو الثاني في شابيتر 2، يعني في لافيكتاسيون دو ريزولتا. دونك هذا الفيديو غيكون خاص على واحد ليكزيرسيس كوريجي على لافيكتاسيون دو ريزولتا، باش نشوفو لي زيتاب اللي كنديرو باش نديرو الطابلو دافيكتاسيون و لي تريتمون كونطابل. في الفيديو الماضي كنا شفنا لي كونسيبت اللي خاصكم ولا بدا تعرفوهم. الكونسيبت على لافيكتاسيون دي ريزولتا، يعني خاصكم بعدا تفهموا الكور، عاد دوزو لي زيكزيرسيس. يعني داك الفيديو اللي مازال ما شافش داك الفيديو يرجع يشوفو، لانه فيديو فيه كاع لي كونسيبت، كاع المفاهيم اللي غادي نحتاجو في هاد الشابيتر هذا، ومن خلاله ايضا غتقدر تفهم هاد الشابيتر، وغادي يجيك يعني شابيتر اللي صراحه شابيتر سامبل وما فيه والو. خاصك غير تفهم وتضبط دوك لي كونسيبت اللي قلت لك كاينين في داك الفيديو اللي فايت. ممكن الا مازال ما شفتيش داك الفيديو يمكن لك ترجع وتفرج في الفيديو وتفهم دوك لو كونسيبت. دونك دابا ندوزو لواحد ليكزيرسيس ديالنا، غادي يكون اكزيرسيس على l'affectation des résultats. Donc voilà l'exercice: l'affectation des résultats dans une société anonyme. Donc l'application ديالنا la société d'Ermaco, société anonyme au capital social 2 millions de dirhams divisé en 20 000 actions de 100 dirhams chacune, entièrement libérées et non amorties, a réalisé un bénéfice comptable de 600,000 dirhams à la clôture du dernier exercice. يعني واحد لا كابيتال، واحد لا سوسيتي انونيم عندها الكابيتال ديال 2 مليون درهم، 20,000 اكسيون 100 درهم لاكسيون، رياليزات واحد البينيفيس كونطابل ديال 600,000 درهم. Donc la clause statutaire relative à la répartition des résultats est ainsi rédigée: il sera prélevé sur les bénéfices nets de l'exercice. يعني باش تريبارتي واحد البينيفيس، هذا البينيفيس هذا اعتمدت واحد المجموعه ديال المعايير. اول حاجه اون دوتاسيون على ريزيرف ليغال. لا ريزيرف ليغال يعني الا ما عطاوكمش الضوء هنايا، يعني يعني هنا كنستعملو 5%، يعني كنمشيو كنستعملو الضوء ديال 5%. وقالوا لنا la somme nécessaire pour servir aux actions libérées à un intérêt ديال 6%. La dotation d'un fonds de réserve statutaire ديال 4% sur le bénéfice net de l'exercice. Le surplus est après dotation éventuelle à un fonds de réserve jugé utile par l'Assemblée générale à attribuer aux actions à titre de superdividende et éventuellement au report à nouveau. Le conseil d'administration propose à l'Assemblée générale à adopter la réserve facultative ديال 80,000 درهم. يعني عطاونا هنايا la réserve facultative ديال 80,000 درهم et distribuer un dividende global. عندها dividende global ديال 12.50 درهم par action، يعني 12.5 درهم الاكسيون. دونك ندوزو دابا نشوفو الكوريجي ديالنا، الكوريجي اللي غيكون على هذا الشكل هذا. دونك اول حاجه في لي سوسيتي، يعني باش نديرو واحد ريبارتيسيون دي بينيفيس خاصنا نحيدو واحد لامبو سور لي ريزولتا. كيفاش كنديرو لي زامبو سور لي سوسيتي؟ كنديرو البينيفيس 600,000 ونضربوه في 35% اللي هو الطو ديال لي زامبو، غتعطينا 210,000 درهم. ابخي ندوزو للبينيفيس نيت ابخي لامبو، يعني كنديرو 600,000 درهم اللي هو البينيفيس كونطابل، كنحيدو منه لي زامبو سور لي سوسيتي 210 عطاتينا 390,000. اذا هذا هو البينيفيس بروبر اللي غيتبارطاجا في لي ريزيرف اي لي ديفيدوند. دونك هذا هو المونطون او لا الريزولتا ديالنا. دونك ندوزو للطابلو دو ريبارتيسيون. الطابلو دو ريبارتيسيون كيكون بحال هذا الشكل هذا، كنديرو هنا لي زيليمون وهنايا المونطون. دونك لي زيليمون كنتبعو دوك لي زيتاب اللي عطاونا هنايا، دونك كنخدمو على حساب لي زيتاب اللي عطاونا هنايا. دونك الا عطاونا الا سبقونا لي ريزيرف ليغال غادي نسبقو ريزيرف ليغال. دونك المهم غنمشيو بلي زيتاب اللي عطاونا هنايا. قلت ريزولتا نيت كنكتبو هنايا ريزولتا نيت ب 390,000 درهم، ها هي حسبناها هنايا.
ابخي كنديرو الريزيرف ليغال اللي هو اوبليغاتوار ابخي الريزولتا نيت. ريزيرف ليغال اللي هو 5% من البينيفيس، اذا 390 ألف نضربوها في 5% تعطينا 19500. وهاد الريزيرف ليغال ما خصوش يفوت 10% ديال الكابيتال. يعني كنعاود نذكر بان هاد الريزيرف ليغال ما خصوش يفوت 5% ديال الكابيتال. يعني الا حسبتي هنا الريزيرف ليغال ولقيتي هاد المونطون هذا ومشيتي حسبتي المونطون 10% ديال الكابيتال ولقيتيه صغر من هذا، يعني ما غادي نديروش هذا، غادي نديرو شي تعديلات باش حيت لي ريزيرف ليغال ما خصوش يفوت 10% ديال الكابيتال. دونك مفهوم. دابا نشوفوا شي اكزرسيس فيه هاد القضيه هادي باش تفهموها مزيان، حيت الشفوي ما غاديش تفهموا منه، دونك خاص البراتيك. ندوزو دابا البروميير ديفيدون، حيت قالوا لنا هنا بروميير ديفيدون. دونك بروميير ديفيدون كنديرو نومبر داكسيون فوا فالور نومينال فوا 6%. 6% عطاوها لينا في ليكزيرسيس ديالنا، دونك غادي تخلينا 120 ألف اللي هو البروميير ديفيدوند. ابخي ندوزو للريزيرف ستاتوتير، يعني هنا كنديرو على حساب داكشي اللي قالوا لنا في لاسومبلي جينيرال. دونك ريزيرف ستاتوتير عطاونا 4% ديال الكابيتال اولا ديال الريزولتا نيت، يعني غنديرو 390 ألف نضربوها في 4% تعطينا 15600. هذا هو الريزيرف ستاتوتير. ابخي ندوزو ريزيرف فاكولتاتيف. قلنا ريزيرف فاكولتاتيف عطاوها لينا ب 80 ألف درهم، شفناها في ليكزرسيس عطاونا 80 ألف درهم. ابخي ندوزو لسوبر ديفيدوند. قلنا في ليكزرسيس ديالنا عطاونا ديفيدوند جلوبال، ما عطاوناش سوبر ديفيدوند، يعني اوتوماتيكمون خاصنا نجبدو سوبر ديفيدوند. اولا ديفيدوند جلوبال هو بروميير ديفيدوند بلس سوبر ديفيدوند، هذا هو ديفيدوند جلوبال. دونك ديفيدوند جلوبال هو قال لنا 12.5 لاكسيون. بروميير ديفيدوند باش نجبدو البري يونيتير ديال لاكسيون غنديرو 120 ألف. هادي 120 ألف نقسموها على النومبر داكسيون ونزيدو ليها سوبر ديفيدوند. دونك 12.5 اللي هو ديفيدوند جلوبال، 120 نقسموها على 20 ألف غتعطينا 6 اللي هو البري يونيتير ديال البروميير ديفيدوند بلس سوبر ديفيدوند. دونك دابا غادي نجبدو البري يونيتير ديال سوبر ديفيدوند. دونك 12.5 نقسم منها 6 تعطينا 6.5. دونك هذا هو البري يونيتير ديال سوبر ديفيدوند. ابخي خاصنا نضربوه في النومبر داكسيون باش يعطينا المونطون ديال سوبر ديفيدوند. دونك 6.5 نضربوها في 20,000 غتعطينا 130,000 اللي هو سوبر ديفيدوند. ها هو. ابخي نديرو روبور انوفو. كيفاش نديرو روبور انوفو؟ كنديرو 390 ألف نقسو منها 13500 نقسو منها 120 ألف نقسو 15600 نقسو 80 ألف نقسو 130 ألف باش تعطينا 24900 اللي هو الروبور انوفو. دونك تابلو دو ريتريتمون اولا تابلو دو ريبارتيسيون كنظن كلير، يعني مفهوم. ندوزو دابا لي تريتمون كونطابل. لي تريتمون كونطابل يعني على حساب الميثود ديال كل بروف، يعني كاينين لي بروف اللي كيديروا فقط واحد الجورنال، وكاينين دي بروف اللي كيقسموه بحال هذا الشكل هذا. دونك انا بغيت نعطيكم لي ديتاي على هاد لو تريتمون كونطابل. دونك اول حاجه كنديروا لي زامبو سور لو بينيفيس. لي زامبو سور لي بينيفيس الا قالوها لينا في ليكزرسيس. دونك انا في هاد ليكزرسيس قالوا لنا كاينين لي زامبو خاص نحيدو لي زامبو من البينيفيس. دونك امبو سور لي بينيفيس وكان كريديتيو ايتا امبو سور لي ريزولطا. دونك قلنا لي زامبو هو 210,000. دونك لامبو سور لي سوسيتي. ابخي ندوزو للريزولطا ا ريبارتير. كنديبيتيو الريزولطا نيت دو ليكزرسيس بالكود 1191 وكان كريديتيو ريزولطا نيت اون انستانس دافيكتاسيون بالكود 1181. قلنا الريزولطا ا ريبارتير هي 390,000 درهم. ابخي ندوزو لافيكتاسيون. دونك كنسولديو هاد الكونت هذا ريزولطا نيت اون انستانس دافيكتاسيون 1181 المونطون 390. ابخي نكريديتيو هاد لي زيليمون اللي كاينين هنايا بالترتيب، يعني على حساب الكود في بلان كونطابل. دونك كنحيدو الريزيرف ليغال 19500 كاين في الطابلو، ريزيرف ستاتوتير 15600، ريزيرف فاكولتاتيف 80,000، روبور انوفو 24900، ايتا امبو اي تاكس ا بايي 25,000.
دابا نشوفوا هاد لو مونطون كيفاش درت ليهم. اسوسيي ديفيدوند ابايي 225000. دونك دابا نقول لكم كيفاش درت لهاد لي مونطون ومنين جبت هاد لي كونت هادو. تبعوا معايا باش تفهموا. دونك قلت ان يعني في هاد التريتمون كاينين لي ميثود، يعني كل على حسب كل ميثود ديال كل بروف. يعني كاينين لي بروف اللي كيديروا بحال هاد لي كونت هادو ايتا امبو اي تاكس ابايي اي اسوسي ديفيدوند ابايي، وكاينين اللي كيديروا ديريكت لي سوبر ديفيدون اي لي بروميير ديفيدوند. دونك نشوفوا كيفاش كنديروا لهادو. دونك كنديروا ديفيدون جلوبال، قلنا كتساوي بروميير ديفيدون بلس سوبر ديفيدون. لي بروميير ديفيدون لقيناهم 120000، سوبر ديفيدون قلنا 130000، دونك في المجموع تعطينا 250000. ابخي يعني هاد 250000 هما لي ديفيدون جلوبال اللي غيمشيو لي زاكسيونير ديالنا. وفي هاد 250 يعني كاينين لي تيفيا، كاينين لي زامبو، يعني خاصو ضروري حيد منه لي زامبو. كيفاش كنديرو؟ يعني في غالب الاحيان كتكون 10%. دونك 250 نضربوها في 10% تعطينا 25000 اللي هما لي زامبو، و 80% كتمشي للديفيدون. يعني كنديرو 250000 نقسم منها نضربها في 80% تعطينا 225000 اللي هو المونطون اللي غيمشي لي زاكسيونير ديال لا سوسيتي. دونك هادشي اللي درت هنايا، قلت كنكريديتيو ايتا امبو اي تاكس ابايي بالكونت 4451 بالمونطون 25000، وكنكريديتيو ايضا اسوسيي ديفيدوند ابايي بالكود 4465 بالمونطون 225000 درهم، وكنديرو في ليفيلي افيكتاسيون دي ريزولطا. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا وفي هاد ليكزيرسيس هذا، وتقريبا هادشي اللي كاين في هاد الشابيتر ديال لافيكتاسيون دي ريزولطا. كاينين حالات اخرين دابا نجيب لكم ان شاء الله في لي زيكزيرسيس على مختلف الحالات اللي ممكن تواجهوهم في هذا الشابيتر هذا باش تفهموا مزيان هذا الشابيتر هذا ان شاء الله. وكيف ما قلت لكم هو شابيتر تقريبا ساهل، خاصك تضبط لي كونسيبت ديالو وتضبط يعني المفاهيم الاساسيه ديال هذا الشابيتر هذا. دونك كان هذا واحد ليكزيرسيس بسيط على هذا الشابيتر. كنتمنى تفهموا هذا ليكزيرسيس هذا، وكنتمنى ايضا تفهموا داك الفيديو اللي شرحت فيه لافيكتاسيون دي ريزولطا. ونتلاقاو في الفيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نجيب لكم ان شاء الله شي اكزيرسيس اخر. وكنتمنى تفهموا من هذا ليكزيرسيس هذا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.